لاباس عليكم؟ صحيحتكم؟ وليداتكم؟ اموركم؟ كلشي بخير؟ كلشي على خير؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير ان شاء الله، في افضل الاحوال. انت اختي، شوفي، انا كنوريكم داكشي باقي كيف ما مشيت تقديت. الوصفة ديال زيادة في الوزن، انا غنوريكم نقاد داكشي ونوريه لكم. وعدتكم بها في الفيديو اللي قبل، الفيديو ديال وصفه اللوبيا. وعدتكم، قلت لكم راه غادي ندير واحد الوصفه، يمكن في الفيديو ديال وصفه اللوبيا. قلت لكم غندير واحد الوصفه، لا، ماشي الفيديو ديال وصفه اللوبيا، الفيديو ديال الحجبان، باش صبرت حجباني. قلت لكم راه غندير واحد الوصفة ديال زيادة في الوزن وغادي نبارطاجيها معكم. صراحة غنديرها لبنيتي وقلت نبارطاجيها معكم، يقدروا بزاف البنات وبزاف البنات الكبار والوليدات الصغار، زعما الامهات يقدروا يجربوها لوليداتهم، علاش لا؟ ونبارطاجيها معكم وديت انا رحمه الوالدين. شنو بغيت نقول لكم اخر؟ بغيت نقول البنات، تبارك الله وصل عمبي، ما شاء الله، دخلوا عندي بزاف البنات، ما شاء الله، راه مرحبا بكم.